الفيديو اللي راح تشوفونه هسه اكو طقوس غريبة باحدى الدول، ولحد هسه انا ما اعرف شنو هاي الطقوس. تخيلوا لازمين بنت، وهاي البنت شكلها وحدة يخوف، ملبوسة بجن والعياذ بالله، وكذلك اسنانها مثل مصاصين الدماء وتاكل النار، واكو طقوس غريبة، والصوت اللي دا طلع البنت مخيف وكله علامات استفهام وخوف. نشوف الفيديو ونرجع نكمل. مثل ما شفتوا ما اعرف اي شيء عن هذا الفيديو، بس هو يخوف، وكذلك هاي البنت تخوف. تخيل تطلع لك وانت دا تمشي والوقت متأخر.